أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن عليا أمير المؤمنين وأولاده المعصومين ولي الله وصي رسول الله وخليفته أشهد أن عليا أمير المؤمنين وإمام المتقين وقاتل المشركين حجة الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل الله